انا من قوة، شوف نعطيكم هذه حاجة طريفه، من قوة العيا رانا كاع نخلطوا في الهضره، كي الكاميرا كي خونا ابراهيم، العيا مازال ما رقدنا كاع، نض علينا الفولت صاب وجينا لهنايا البرج باجي مختار، جينا نخدموا. حنا خاطينا les délégations، les réceptions، حنا نخدموا وبس. دوك راه خونا ابراهيم راه يدينا الحالات الانسانيه، الناس المرضى، الناس المحتاجه، باش يشوفوهم محسنين، باش يشوفوهم السلطات اللي راهي في العاصمه. Donc يعطيكم كلمة على الحالات اللي يديهم خفيفه. خويا ابراهيم، الحالة هذه الناس مرضى يعني. هادو الناس مرضى، هادو عندهم معوقين وما عندهمش اللي يخدم عليهم. ما عندهمش اللي يخدم عليهم. العائلة هذه فيها زوج معوقين وما عندهمش. ما عندهمش اللي يخدم عليهم. يتامى. يتامى ثاني. خاوتنا، وزارة التضامن، وزارة الشباب والرياضه، الى المنظمات الانسانيه، اناشدكم بهذه العائله، راهم مرضى معوقين ما عندهمش اللي يخدم عليهم وتانيك يتامى. يعني قبل ما تكون مسؤول تكون انسان. انت في برج باجي مختار الحي.